السعودي اسمع، عينك بتدمع، والليلة هذه لازم تعاني. يابا لا تضوجون جماعتنا، هي هاي الرياضة لازم تصير بيها شوية تنافس على مود تصير حلوة. حلاوتها بالتنافس والتشجيع الحلو والنظيف. ماكو فرق بين السعودية والعراق، ان شاء الله القوي يصعد، بس العراق اللي ما يشجع العراق هذا لا، المفروض حتى تطرده من العراق. والله العظيم شنو انت ما تشجع العراق؟ خوش ولد. العراق اولا وتاج على الراس، وان شاء الله اليوم يرفعون راسني. انا 100% وتفاؤلاتي ان شاء الله احنا اليوم فايزين، يعني اشوفهم فايزين، انا ما اعلم الغيب بس فايزين احنا ان شاء الله. عندنا صحيح يجوز ذيك اللعبة صار بيها شوية تخاذل، بس ان شاء الله هسه كنا نعرف صدق عندنا منتخب ان شاء الله يكون عنده هوية، يعني صدق عنده هوية منتخب، تعرفوا منتخب اليوم على مود 40 مليون هاي كلها تانيتكم تفوزون. خوت اخوت النشامي لا تقصرون. ايش قد تتوقعون يفوز اليوم منتخبنا العراقي؟ انا اتوقع يفوز 2-0، وان شاء الله اكثر بعد، اكثر اكثر، شو نقول، يعني ما نرجع 4 5 6، اهم شيء هو فوز، اسمه فوز حتى لو واحد.